خوت، درت واحد الفيديو على مع واحد l'effet، ولكن يبان لي ما قبلوهاش، سيبريماوها. هانتوما هاي، قالك violation des consignes communautaires، يعني بحال اللي اخترقت هذوك القوانين والشروط ديالهم بالنسبة لل communauté، يعني الناس اللي كتفرج. طلبوا بيا واش تاكسبتي سيبريميو لك الفيديو، درت لهم accepter. مع اول مرة كيجيني هادشي. هانتوما كتبت حكيم واش مشى هرب الى اوروبا، واحد الفيديو فيها بحال واحد الناس راكبين فوق واحد الكاميونه وغاديين في الطريق. انا جاني الخيال ديالي هكا، لكن ما تقبلتش، ماشي normal. المهم انا مسحتها، ماشي مشكل، كنت غادي دير لي المشاكل عاوتاني مع انا جاتني ما خصش تكتب حتى شي message في شي حاجة عندها علاقة بالهجرة ولا.